برج الدلو من عشاق الضحك، بيحب الضحك جدا. لو عايز تكسب قلب برج الدلو ضحكه. اكتر صديق لبرج الدلو هو النوم، بيحب جدا النوم بالنسبة للدلو هو الحاجة الوحيدة اللي بتفصله عن تفكيره المستمر طول الوقت. برج الدلو بير اسرار، غالبا تقدر تقول له سرك وانت مطمن انه مش هيخرجه بره. برج الدلو بيعترف بغلطه لو غلط، بس اعترافه ده غالبا بيجي متأخر لحد ما يفهم ان هو غلط. برج الدلو مكافح جدا في اي حاجة ليها علاقة بالفلوس، بس غالبا برضه برج الدلو فلوسه بتطير بسرعة، ماشي على مبدأ اللي معاه قرش محيره ويجيب حمام ويطيره. الدلو برج عنيد، بس عناده بيكون لذيذ لانه بيكون ميكس كده ما بين العند والفكاهة والضحك، وده اللي بيخلي الناس تحبه. غالبا برج الدلو هتلاقي صحابه من كل الاعمار، هتلاقيه مصاحب العجوز والشاب والطفل ومصاحب اللي في سنه، فصحوبيته للي حواليه هتلاقيها ملهاش علاقه بسن معين. الدلو يغفر لك الغلطه اللي انت غلطتها في حقه، لكن هتلاقيه بيفتكر غلطتك دي بس في صمت من غير ما يتكلم. برج الدلو مش من عشاق المنافسه والصراع، لانه غالبا بيشوف ان كل الصراعات اللي بتحصل من حواليه ما تستاهلش تعبه. صعب جدا ان الدلو يكره حد، ما بيعرفش يكره، بس يوم ما بيكره حد بيكرهه بجد، بيكرهه مدى الحياه. غالبا برج الدلو ما بيتعلقش بحد، ولو اتعلق بحد بيكون واخد احتياطاته من الحد ده وعامل حسابه انه هيجي يوم والحد ده مش هيكون موجود معاه، يعني بيعرف يلاقي البديل. برج الدلو لو وصل معاك لمرحلة انه ما بقاش حبك او ما بقاش حابب انه يهتم بيك، فده مش نهاية علاقتكم بالنسبة له، يعني هيفضل مستمر معاك على كده وبرضه مش هيقطع علاقته بيك. لو انت مع برج الدلو في موضوع معين ما بينكم ولقيته بيقرر قرار خاص بيكوا انتوا الاتنين في الموضوع ده، كل لما مش هتقتنع بقراراته دي كل ما هيتمسك بيها اكتر. برج الدلو غالبا ما بيحكيش عن حزنه الا لو انت كشفت له حزنه ده وقلت له مالك، شكلك مهموم، اتكلم انا سامعك. برج الدلو معظم الوقت هتلاقيه بيتريق على اي حاجه وكل حاجه. للاسف برج الدلو بنسبه كبيره اناني مع اللي حواليه ومشاكله كتير جدا معاه. الدلو مش بسهوله انه يكشف ورقه لحد. برج الدلو من عشاق المزيكا، بيهرب من كل حاجه حواليه وبيتوه مع المزيكا اللي بيحبها. ممكن تكون مع برج الدلو وتلاقيه بيضحك جدا وبيعرف يضحكك معاه، وفجاه تلاقيه كشر وقلب من غير اي مقدمات او اي سبب واضح. الدلو بيفرح جدا لما بيلاقي نفسه لوحده في البيت، ده بيحسسه براحه اكتر. الدلو غريب في احساسه وردود افعاله لدرجه انه بيفرح لما بيفركش مع حد مرتبط بيه. تخيل حوار الانفصال ده بالنسبه له مش بيضايق. الدلو ما يخلطش مشاعره ببعضها، يعني مثلا بيعرف يفصل ما بين حزنه في حياته الشخصيه وما بين شغله. برج الدلو اكتر واحد يعرف يمارس فن التجاهل، بيعرف يتجاهل كويس جدا لدرجه انه ممكن يحسسك انك مش موجود اصلا. برج الدلو ما بيعرفش يقلد حد، غالبا هتلاقيه مبتكر وبيعمل حاجات جديده خاصه بشخصيته هو. برج الدلو بيكون مبسوط جدا بمجرد انه يلاقي اللي حواليه مبسوطين وبيفرح لهم من قلبه. برج الدلو لما بيجي يخرج من بيته بيخرج زي الملك، يعني غالبا هتلاقيه على سنجة 10 في شكله وفي لبسه. برج الدلو ما عندوش مشكله انه يهرب مع حد بيحبه. الدلو ما بيحبش يسال كتير ولا يتدخل في اللي ملوش فيه، بيحترم خصوصيه اللي حواليه. برج الدلو ما بيسمحش لنفسه ان هو يبكي، هتلاقيه دايما بيبعد نفسه عن المواقف اللي ممكن توصله لانه يبكي او يعيط. الدلو يكره الكروته في كل حاجه، يحب يعمل كل حاجه حواليه بمزاج كده وهو مستمتع.